السلام عليكم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب كده دايما في خير وسعادة. قبل ما ابدأ معاكم احب اشكر كل حبايبي الجداد اللي شرفوني في القناة. اما بالنسبة لوصفة كوكيز الليمون اللي قدام حضراتكم دي، هنعملوها كده مع بعض بشكل جديد وبطعم جديد. حاجة كده منتهى الروعة. بتقرمش من بره وبتدوب كده في البق دوبان. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله. الشكل رائع جدا، كمان المقادير اقتصادية جدا، ما بياخدش معاكي اي وقت ولا اي مجهود. يعني في خلال ربع ساعة كده بتكوني مخلصة الوصفة الجميلة دي. ان شاء الله تجربوها بالطريقة دي وبالمقادير دي وتنور رضاكم. هشة كده وجميلة جدا. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. رائعة جدا. يلا كده نبتدوا مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. في طبق بقى وهنزل ب180 جرام من الزبدة، يعني مج كده من مج الشاي العادي. هبدأ أنزل عليهم كمان بمج إلا ربع من السكر، وهنزل بالفانيليا، وهنزل كمان برشة من الملح. انت ممكن هنا تنزلي بالبيضتين وتستخدمي المضرب عادي خالص. انا علشان الزبدة لسه مطلعاها من التلاجة، فعملتها كده بالشوكة علشان ايه؟ تطرى حبة. انت بقى ممكن تنزلي كله على بعضه وتضربي بالمضرب عادي، هيبقى كله كريمي كده مع بعضه. بعد ما عملتها بالشوكة وبقت طرية بالشكل ده، هنزل هنا بالطين ورايحة اضرب كله مع بعضه. بعد ما ضربتهم كده جبت المضرب بقى وضربتها لما خليتها ايه؟ كريمي حبة كده. طبعا بعد ما ضربتها كويس هبدأ بقى أشيل هنا المضرب، ومعايا بقى هنا في حدود نص كيلو من الدقيق المنخول. نص كيلو من الدقيق المنخول هنزل بيه تدريجيا، واحدة واحدة كده بقى. هنزل بالدقيق لحد ما شرب الخليط ده الدقيق. ممكن تفرق معاكي بقى الخليط ده ياخد النص كيلو، ياخد اكتر ياخد اقل، على حسب حجم البيض وعلى حسب عبارك في المادة الدهنية. انا هنا نزلت بالدقيق ونزلت بنص معلقة من البيكنج باودر. زي ما قلت لحضراتكم بتفرق في حجم البيض، ممكن يبقى كبير صغير، فممكن ياخد معاكي دقيق اكتر او اقل على حسب عبارك في المادة الدهنية وعلى حسب البيض. طبعا انا تنيت بقى انزل تدريجيا كده بالدقيق لحد ما شربت الخليط الدقيق كله وبقى بالشكل اللي قدام حضراتكم ده. وخدي بالك بقى ان البسكوتات او النواعم دي مش بتتعجن، انت يا دوبك بتلميها علشان لما تسويها ما تطلعش ناشفة معاك زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بقى هبدأ اقطع. طبعا بتقطعي الشكل اللي انت حباه والحجم اللي انت حباه. بدأت أصبع بقى زي ما حضراتكم شايفين كده، بتسويه كده وبتخليه كله سوي واحد، ما تخليش حتة تخينة وحتة رقيقة زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بقى رايحة أنزله في السكر، هعمل له كفر كده بالسكر زي ما حضراتكم شايفين كده. سهلة وبسيطة جدا، الطعم رائع والطريقة بسيطة وسهلة. شايفين الجمال؟ بالشكل ده على الصينية بقى كده مدهونة مادة دهنية، أو ممكن تفردي عليها ورق زبدة وبتحط عليها. طبعا بتسيبي مسافة كده علشان هو بينفش سنة كده في الفرن، فما يلزقش معاك بالشكل ده. بنفس بقى الطريقة رايحة أكمل كل الكمية اللي معايا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا زي ما تحبي، عايزة تكبريه عايزة تصغريه براحتك انت. طبعا خلصت الكمية كلها بالشكل ده. بعد كده بقى في الوقت ده انا مسخنة الفرن على درجة حرارة 180. سويت في الفرن البوتاجاز وسويت في فرن الغاز العادي. دي الصغيرة في فرن البوتاجاز والكبيرة في الفرن الغاز العادي. ولعته وهديته وسويته بقى بالجمال ده. شايفين قد ايه سهل وبسيط؟ ان شاء الله تجربوه وينور رضاكم حبايبي. يا رب كده أكون فدتكم بمعلومة، ولو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اللايك، وسلام عليكم.